يعطيك العافية. الله يعافيك. شو عم تساوي يعني هلا هيك انت؟ والله شوفت عينك، يعني انا شاب خاطب وعم جهز شقه وبدي اتجوز وارسي على اساس ما العيد. نعم. هيك شوف شو صار فيها. لا حول ولا قوة الا بالله. هاي شغل بشار. هاي روسيا والصين اللي بدها سلامة الشعب السوري، شوف سلامة الشعب السوري. شوف الدمار لكن شوف، تعال شوف. شوف. ما عاد بدي اتجوز، لا عاد بدنا، نحن بدنا باذن الله باذن الله بدنا نطلع كلياتنا نقاتل هالطاغية بشار. رح اقول له يا بشار انا كنت ما عم بشتغل بالثورة، ما كنت بحالي، انا كنت مثلي مثل غيري اللي عم يشتغل وبده يتجوز بده بس هيك بيته واهله وكل شيء. انا هلا ولا عاد بدي بيتي ولا عاد بدي اهلي ولا عاد بدي هاي، بدي احمل سلاح واطلع مع الجيش الحر، بدي احمل سلاح واطلع مع الجيش الحر.